السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم عشاق الطبخ، معكم سارة. رمضان مبارك كريم، يدخل عليكم ان شاء الله بالصحة والعافية وبكل ما كتمناو. حنا رمضان كان عندنا البارح، فاليوم قررت ان شاء الله اني نشارك معكم مائدة الافطار اليوم الاول من رمضان بواحد الوصفات اللي هما ساهلين ومزيونين خفافين، واهم من هذا الشيء انهم كيجيو رائعين لا من ناحية المذاق ولا من ناحية ديال المنظر. كما كتشوفوا على الصور، هذا بانيني اللي معمر بواحد الحشوه اللي هي سهله وبسيطه، ما كياخذش معنا وقت في الاعداد. عملنا واحد الشوربه ديال سمك فواكه البحر اللي هي كتجي خفيفه ومزيونه بزاف، ووصفات اخرين ان شاء الله اللي غنشوفوهم مع بعضياتنا، البعض في هذا الفيديو والبعض ان شاء الله الا كنتوا باغين نعملوا لكم في فيديوهات قادمه. لاول مره كيشوف القناه كنقول له مرحبا بك، اهلا وسهلا. ما تنساش تضغط على زر الاشتراك باش توصل بكل ما هو جديد. ودابا ان شاء الله نبداو مع بعضياتنا بالمقادير ديال الخبز ديال البانيني. بالنسبه لهذا الخبز انا ان شاء الله قررت اني نعملو على شكل دي باغيت اللي هما هكا صغيورين، ولكن نتوما كيبقى لكم كامل الاختيار تعملوهم على شكل دائري او كما بغيتو. هنا غنحتاجو 250 غرام ديال الدقيق اللي يكون مغربل من قبل. غادي نحتاجو واحد الكميه ديال الحليب والماء، 80 مليلتر ديال الحليب و80 مليلتر ديال الماء، دونك 160 مليلتر في التوتال الحليب وماء. غادي نحتاجو 2 معالق كبارين ديال زيت الزيتون، وغادي نحتاجو شويه ديال الملحه الخميره الفوريه قياس واحد معلقه كبيره. دونك بالاول غنوض باش نسخن هاد الماء والحليب تيولي دافي باش تتفاعل لنا الخميره، ومور ما كيدفى لنا داك الحليب كنضيفو مباشره فوق منه الخميره الفوريه. انا عملت هنايا واحد قياس ديال معلقه كبيره. غنضيف عليها زيت الزيتون لان زيت الزيتون كينسمو وكيجي ليه واحد الرائحه رائعه، تاكلوه غير بوحدو هكذا بلا ما يتعمر كيجي شهي وفنفن. صافي غادي نضيفو الزيت والماء والحليب على الدقيق وغادي نجمعوه هكذا شويه غير تتفاعل الخميره مع المكونات الاخرى، وغادي غنضيف داك شويه ديال الملحه. انا كما كتشوفوا عملت واحد القياس اللي هو صغير غير 250 غرام ديال الدقيق، وخرج لي كما كان واحد العدد اللي هو لا باس به من لي ميني بانيني. الا كنتو غتعملوا يعني دي بانيس اللي هو كبار، فهاد القياس كيخرج 3 لي باغيت معوضين، ماشي كبار بزاف ولكن معوضين يعني با بيرسون. صافي هنا غادي نعجن داك الدقيق مزيان مع المكونات الاخرى. انا صراحه ما استعملتش حتى العجانه، عجنته غير بيدي لان كميه قليله ديال الدقيق، فباكين علاش نرونو نجمعوا القشوع الى اخره. غير هكا طلقته فوق طاوله العمل ودلكته مزيان في يدي حتى كنحس ان العجينه هكا مرفوفه. ممكن ياخذ دقيق على حسب الدقيق ديالكم، ممكن ياخذ كميه اقل من الماء والحليب، ولكن هاد غالبا الوقت كيجي القياس هو هذاك. صافي هنا غادي نخليه يرتاح حتى يبداو باللي يتضاعف الحجم ديالو. غنغطيه غير هكا بالورق بالبلاستيك الغذائي، وغادي نكملو فواحد المكان دافي حتى يتخمر، يعني حتى يتضاعف الحجم ديالو، وعاد غادي نبداو ان شاء الله نخدمو به. ومباشره مور ما كيتضاعف الحجم ديالو كما كتشوفوا في الشاشه كنحاولوا اننا نديغازيوه وكنحيدوا منه داك الهواء اللي كاين في الداخل، وغنبداو نخدموا به مباشره. انا هنايا شكلته على شكل كويرات. الا بغيتوهم يجيو بالقياس اللي كتشوفوا في الشاشه انا عملت كل وحده بين 43 حتى 45 غرام، وممكن تعملوا اقل الا بغيتو يجيوكم صغار من هكذاك. صافي هنايا بقيت كنعبرهم في الميزان باش يجيو قد بعضياتهم. نتوما ممكن تعملوا غير عينكم ميزانكم وتقطعوهم هكا دويبرات صغيورين، انا بغيت يجي الشكل ديالهم قد بعضياتهم باش يجي المنظر ديالهم مزيون، ولكم كامل الاختيار. كما قلت لكم ممكن تعملوهم على شكل دائري، ممكن تعملوهم صغار يعني تعملوا في كل حبه غير 30 غرام 30 غرام حتى هما كيجيو قياس اللي هو معوض. صافي هنايا دورت عملت شويه ديال الدقيق وكورت قرصتهم شويه هكا على شكل دواور حتى كملت داك الكميه ديال العجين اللي عندي كامل. هنايا خرج لي كما كتشوفوا 9 ديال الحبات اللي هما متوسطين، ممكن يخرجوا لكم حتى 12 حبه اللي هما بالقياس ديال 30 حتى 35 غرام، كيبقى لكم كامل الاختيار كما قلت. صافي هنايا غادي نغطيهم نخليهم يرتاحوا غير واحد 5 ولا 6 دقائق، غير واحد شويه باش داك العجينه تطلق راسها وما نبقاوش حنايا كنخدموا فيها وهي كترجع، لان الا خدمنا بها مباشره كتبقى فينا كتطلق العجينه وهي كترجع لك. فنخليها ترتاح غير واحد 5 ولا 6 دقائق وغادي نرجعوا باش نطلقوهم مع بعضياتنا. الطريقه ديالهم معاديه بحال الطريقه اللي كنعدلوا بها الكمير او لي بتي باغيت، فغادي نطلقوهم غير هكا شويه بالمدلك. حاولوا تطلقوهم على شكل طولي باش ما يعذبوكمش في الثني وما يجيش الحجم ديالهم طويل بزاف. صافي كنطلقوهم السمك ديالهم كيكون يعني رقيق باش ما كيجوش فيهم ديك اللبابه بزاف من داخل. صافي هنايا كنبدا نلويهم كندفع العجين هكذا باش يدور بحال اللي كنحربلوه حتى كنوصلوا للاطراف
وصافي. داك الطرف ملي كنتنيوهم خصكم تضغطوا عليه غير هكا بيديكم، ما كاين تحتاجوا لا ماء لا حتى شي حاجه، غير تنيوه هكذا باش العجين يتجمع وما يتفتح لكمش في الطياب. سدوه مزيان، والريوس ديالو حتى هما سدوهم وحاولوا تعملوا لهم الشكل، لان الطريقه اللي غتحطوهم هكا غيخمروا. فالا بغيتوهم يجيوكم مسيسعين شويه فحاولوا تقرصوهم غير شويه هكا بيديكم، ما تقرصوهمش بزاف باش هما اصلا كيتنتفخوا مور ما كيخمروا. انا القياس اللي عملت جاوني في الطول هكذا فيهم اسبوع وشويه، فممكن تعملوهم نتوما كما قلت لكم صغار شتيتو يجيكم على قطريف ديال الصباع وما يجيوش كبار بزاف. هنا خديت الكره الثانيه من العجين واللي غنعملها بنفس الطريقه. كنتمنى ان الشرح يكون واضح ومبسطين بزاف. كتطلقوا العجين وكتحربلوه وكتلصقوا داك الاطراف هكا بيديكم والقنات ديالهم باش ما يجيوش عندهم قرينات التتوين هكذا من هنا وهنا وصافي. هكذا كنكونوا عملنا لهم الشكل اللي حنايا بغينا. صافي كنعوضهم كما قلت لكم، دردروا لهم شويه ديال الدقيق باش ما يلتصقوا لكمش، ولكن ما تكثروش الدقيق لان هما كيبقاو اللون ديالهم بيض، فماشي مزيان يجيو داك الوجه ديالهم هكا فيه الدقيق بزاف. نفضوهم من الدقيق وحطوهم في صينيه اللي غتدخل نيشان الفران فيها غادي يختمروا، لان ما قدروش نهزوهم مور ما يختمروا. صافي هنا غطيت العجين اللي باقي بلاستيك غذائي باش ما يتشرقنش، وغادي نكمل هاد الكويرات كاملين باش نعملهم بنفس الشكل. طبعا هنا من مور ما اختمروا العجين يعني غطيناه بواحد المنديل وخليناه في مكان دافئ حتى اختمر. هذيك بنتي خسرات لي هذيك الحبه على حساب لا طايب بغات تاكلو. صافي هنايا ها هما واجدين كانوا خمروا الاختمار ديالهم. شنو غنحتاجوا لهم؟ ممكن تشبروا واحد الشيته ودهنوهم هكا الوجه ديالهم بالماء. انا صراحه عندي الماء عملته بواحد الرشاشه باش ما كيجيش كميه الماء زايد فيهم، وغنرشهم هكا كاملين بالماء مزيان، يعني ماشي تيتزقوا ولكن غنرشوا لهم السطح ديالهم هكذا بالماء باش ما كينشفوش في الفران وما كتجيش داك الطبقه الفوقانيه ناشفه. صافي غادي نجيب واحد الابره اللي تكون الابره اللي هي ابره، وكنحسب لي الابره بشي لغه اخرى كنقلب على المصطلح. فصافي كنجيب واحد الابره تكون معقمه وكنشكوهم هكا واحد 3 ولا 4 ديال الشكات باش ملي كيدخلوا للفران مع الحراره ديال الفرن ما كينتفخوش ويطرطقوا، يعني كيبقى الشكل ديالهم مزيون. صافي كندخلوهم للفران. انا عندي الفران مسخن على 180 درجه، غادي نخليهم حتى يطيبوا مزيان من الاسفل لمده 15 حتى 20 دقيقه على حسب. وصافي ما كنشعلهمش الفران من الفوق لان ما خصناش يتحمروا. هنا يكون جبدتهم من الفران وكنغطيهم مباشره بواحد المنديل اللي هو يكون نظيف غير باش ترجع عليهم داك السخانه ويجيو طيبين وهشاشين. وهكا كيكونوا صافي عندنا وجدوا. ممكن تعمروهم بالحشوه اللي كتبغيو نتوما، وإلا بغيتو تشوفوا الحشوه اللي عملت انا بقوا معايا لاخر الفيديو. ودابا غادي ندوزو باش نوجدوا ان شاء الله مع بعضياتنا الشوربه ديال فواكه البحر. ممكن طبعا تعملوها غير بسمك الابيض او فواكه البحر كيبقى لكم اختيار. انا هنا عندي واحد الكميه ديال فواكه البحر على حسب شحال ما بغيتو نتوما، مهم مزيج مخلط بين جميع فواكه البحر. وغادي نحتاجوا معاه مجموعه الخضر. انا ما كنعملش فيهم الخضره بزاف باش كتجي داك السوبه خفيفه شويه. غادي نحتاجوا واحد القطعه هكا معتدله ديال البورو، واحد الحبات ديال البصل، شويه نقولوا نص الحبه ديال القرع. عندي هنايا 3 ديال الحبات ديال الجعده اللي هما كانوا صغيورين يعني معتدلين، ونص حبه ديال البطاطا اللي كان الحجم ديالها كبير. وغادي نحتاجوا لها بالنسبه المنسمات ماشي شي حاجه كثيره، فالمذاق ديال السمك خصو يجي باين فيها. غادي نحتاجوا لها واحد 2 معالق كبار ديال صلصه الطماطم ماشي مركز الطماطم. غادي نحتاجوا لها 3 المعالق ديال زيت الزيتون، قياس واحد المعلق ديال الثوم. غنحتاجوا لها غير الملح الابزار، وانا هنايا عندي هاد العطريه ديال السمك، وعندي واحد الحبات ديال كنور بنكهه ديال الحوت هكذا باش كتجي منسمه وفيها المذاق ديال الحوت باين وكتجي بنينه صراحه سهله وكتوجد في واحد الوقت اللي هو قياسي. كنعمل غير الزيت فوق فوق الطنجره في وسط الطنجره فوق العافيه كنعتذر حتى كيسخن. وصافي كنعمل داك الخضر في مره واحده هكذا نشحروها مع بعضياتها تيدخل تداخل مع هذاك الرائحه ديال الثوم وتاخذ داك النكهه ديال زيت الزيتون زيت البليه. صافي كنحركوها حتى كتاخذ كنحسوا بان داك البصل والبورو هودوا شويه يعني بداو كيدبلوا شي حاجه. وصافي غادي نضيف لها مباشره المكونات الاخرى اللي باقا اللي هي صلصه الطماطم. صلصه الطماطم الا مازال ما توفرش ممكن تحكوا واحد 2 حبات طماطيشه صغار وصافي. غنعمل لها هكذا الملحه والابزار وشويه من داك العطريه ديال الحوت اللي كتباع جاهزه
وواحد مكعب مرق. انا هنا نسيت ما صورتش باللي ضفت لها شويه ديال الملون الغذائي، وكان عندي شويه ديال بودره ديال لي كروفيت. صافي ضفت لها واحد الكميه ديال الماء، يعني خصها تعمر الطنجره، ما تقولوش انها غتجي خفيفه ملي كيطحنوا داك الخضر مع بعضياتهم كيخثروها. صافي ضفت له هنايا تقريبا جوج لتر تقريبا 2 لتر ديال الماء، وخليتها حتى طابت على خاطرها. امور ما وجدات هكذا وطابت، وحسيت ان داك الخضر طابوا، البطاطا طابت وجعده حتى هي. جبت واحد الميكسور وطحنتها، هي ما كتولي لا تصفى حتى شي حاجه، فكنطحنوها ومباشره غادي نضيفوا لها ديك الخليط ديال السمك. وكنزيد هنايا الا شفتوا ان الكميه ديال الماء نقصات بزاف، لان كما قلت لكم هي السوبه اللي كتجي خفيفه، غنزيد لها واحد شويه ديال الماء باش هكا كتزكى، وعلى بيد ما يولي داك الحوت يطيب فيها كيكون القوام ديالها كيرجع كما هو. فصافي هنايا غادي نجيو شفتوا القوام ديالها كيفاش. هنا زدت لها قياس واحد نص لتر ديال الماء، وغنخليها تغلى واحد 20 دقيقه تيطيب داك السمك، وصافي غنطفيها وهي السوبه ديالنا كتكون واجده. ممكن تضيفوا لها الا بغيتوا الربيع في هذه المرحله، انا الربيع كنضيفوا لها هكا غير في الوجه ديالها باش نزينها. وكما قلت لكم كتبقى هذه مساله اذواق ومساله اختياريه. صافي هنايا دوزت مباشره باش نوجدوا مع بعضياتنا الحشوه اللي غنعمر بها لي بانيني. بالنسبه للحشوه ديال البانيني صراحه واحد الوصفه اللي هي سهله وكتوجد في واحد الوقت قياسي. هنا عندي صلصه الحبق ديال اللي هي البيستو جاهزه، شريتها ممكن تصايبوها في الدار. عندي شويه ديال الجبن الموتزاريلا، ممكن تستخدموا هذا المبشور او الفريش. وهنا عندي لي طوماط سوريز، انا خديت هذا النوع هذا اللي كيكون حلو بزاف، القشره ديالو كتكون مايله للقهوي والزريعه ديالو خضراء. او ممكن تستخدموا العاديين او غير طماطم هكذا تقطعوهم. هذه الحشوه صراحه بسيطه وما كتحتاج انها توجد ولا طيبه ولا حتى شي حاجه، يعني كتوجد بسرعه. وصراحه المذاق ديال هاد الجبن مع لي طوماط سوريز البانيني كيجي خفيف وكيتواتى مع الشرب، وكيجي الصراحه خفيف ومزيون في الاكل. هنا شوفوا الخبز بانيني كيفاش كيجي مزيون من داخل وطري. صافي كندهنو هكا بشويه ديال داك الصلصه ديال الحبق ديال البيستو، وما تكثروش طبعا الصلصه، يعني غير دهنه هكا خفيفه. وكنعمل جبن الموتزاريلا يا هذا يا الفريش طبعا، وكنعمل داك الدوائر ديال لي طوماط سوريز في الوسط ديالهم. وصافي من بعد ان شاء الله غادي نبريسيوهم في اله بانيني. صافي هنايا غادي نعمر داك الحبات كاملين. شوفوا الشكل ديالهم منظر كيجي حليلو، ما فيهمش شي حاجه كثيره. هنا غنزيد لهم انا من بعد واحد شويه ديال الجبن، كيعجبني يكونوا عامرين بالموتزاريلا، وغنبريسيوهم باش ياخذ داك الشكل ديال بانيني مزيون. وبهذا الشكل كيكون صافي وجد. انا هنا زينته بواحد الطريف ديال الديك الرومي، وريقه ديال الحبق فوق طماطم سوريز، وحطيتهم هكا في الوجه ديالهم. شوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي المنظر ديالو مزيون، وحتى المذاق والله العظيم كيجي خفيف بزاف. وكما قلت لكم كيتواتى بشكل رائع مع لي سوب، اكثريه مع هذه الحوت فكيجي خفيف، يعني ما فيش حشوه اللي هي زايده. وبحال عاود ما تاكلوا خبز كيجي خبز منكه هكذا وكيجي خفيف. وهذه كانت لا سوب اللي وجدنا مع بعضياتنا، واللي صراحه كتجي خفيفه، المذاق ديالها مزيون ومنكهه مزيان بنكهه ديال السمك. كان هذا هو الشكل النهائي ديال مائده الافطار اليوم الاول من رمضان. كنتمنى يكون عجبكم الاقتراح ديال اليوم. ان شاء الله بالنسبه للمملحات الاخرى الا كانوا يعجبوكم فممكن ان شاء الله نشاركهم معكم قريبا على القناه. شوفوا لا تيكستور ديال هاد لا سوب كيفاش كتجي، والمنظر ديالها بنين، النظر ديالها زوين والمذاق ديالها بنين. وطبعا ممكن تعوضوا السمك بصدر ديال الدجاج حتى هو كيتواتى مزيان، تعملوها بنفس الطريقه. صافي هنايا كان عندي طبق ديال لي بانيني، رافقته هنايا بواحد مملحه اخرى اللي كتجي على شكل دي ماغنوم، على شكل دي بوبس ديال بواحد الحشوه اللي هي سهله ان شاء الله دابا نشاركها معكم في القناه. وهذا كان هو البانيني ديالنا اللي هو خبز اللي هو منزلي منكه بزيت الزيتون ومذاقه تحفه. شكرا بزاف بزاف للناس اللي تفرجوا في الفيديو للاخر. كنتمنى ما نكونش ضيفه ثقيله على قلبكم، واللي عنده اي اقتراح او بغى اي حاجه فمرحبا به، ممكن يتواصل معايا في انستغرام. كنتمنى للناس الجدادين ينضموا للقناه، يضغطوا على الجرس باش يتواصلوا بكل ما هو جديد، ونتلاقاو فيديو قادم ان شاء الله. خليتكم في امان الله.